خوتي خواتاتي، اش اخباركم؟ اموركم مزيان؟ كما عودناكم كيف ديما الفلوقات كل نهار فلوق في شكل. ومرحبا بكم معنا والف مرحبا. واليوم البارح كنا في مينيفري، في مغاره مينيفري اللي هي واحد المغاره اللي جميله بزاف وطبيعيه ناتشيريل 100%. واليوم ان شاء الله جينا باش نعرفوكم عاوتاني على واحد المنطقه اللي سميتها صور العز، واحد المنطقه اللي تتواجد في سميتو تتواجد ما بين دمناش وتانانت، تتبعد على تانانت بواحد 10 كيلومتر وتتبعد على دمناش بواحد 15 كيلومتر. واحد المنطقه اللي هي جميله بزاف. ونخليكم مع الفيديو غادي تشوفوا، غادي تحكموا. المهم غادي تشوفوا الفيديو غيبان لكم كل شيء. تنصح الناس باش يجيو لهاد المنطقه هذه، منطقه اللي جميله بزاف، اللي فيها مناظر خلابه، تتميز بالواد الخضار، تتميز بسميتو بالمناظر الخلابه، بالطبيعه الساحره وداك الشيء. المهم غتكتشفوا معنا كل شيء في الفيديو، غتعيشوا معنا الاجواء والقضيه منطقه هنايا. المهم خوشي اللي كان اول مره تيشوف فيديوهات ديالي يدخل يدير ابوني وديروا بارطاج باش يوصلكم الجديد. واللي كان عنده سميتو اللي كان عنده شي منطقه جميله وبغى يعرف بها ولا عنده شي مشكل ولا اي حاجه، انا مستعد نجي عنده فين ما كان وندير فلوق. ومرحبا بالجميع خوشي، واش نتمنى هاد الفيديوهات ديالي ينالوا الاعجاب ديالكم وشكرا. الا وصلتوا حتى لهنايا تفرجوا في الفيديو حتى لهنايا، ما تنساوش ديروا ابوني وديروا تفعيل الجرس وتفاعلوا معايا. كانت عندي واحد القناه وداوها ليا حيت درت واحد الغلط بسيط وداو لي ديك القناه، ودابا يلاه كي درت قناه جديده مازال يلاه غادي تنحاول معها شويه بشويه. ولا وصلتي حتى لهنايا كما قلت لكم خوشي مرحبا والف مرحبا. ديروا اشتراك وديروا تفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد. وشنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وتبارك الله عليكم. خليكم مع الفيديو. اخوان كما تشوفوا معنا حنا وصلنا دابا للمنطقه اللي فيها السباحه، المنطقه اللي تيتواجدوا بها الناس اللي تيسبحوا. وغنشوفوا شي واحد هنا غادي نسولوه يعرفنا على المنطقه، شي واحد من ابناء المنطقه. السلام عليكم خويا. اسمح لي
خويا بغينا نسولوك لو كان ممكن. مرحبا. قول لي سميتو انت من ابناء المنطقه؟ لا انا ماشي، انا من خارج من ابناء المنطقه. يعني تجي لهنايا شنو تيعجبك هنايا؟ كيف تدوز الاجواء هنا؟ اخويا راك عارف مع هاد الحراره دابا خاصنا نمشيو لشي بلاصه اللي نتبردوا ليها. يعني هنا تيعجبكم بزاف هاد البلاصه هادي؟ انا اخويا كيعجبنا في هاد الواد والبشر كيكون كثير هنا شويه. انا اخويا جيت من نواحي ديال كازا، من نواحي ديال بوزنيقه. مزيان اسيدي مشاركين وكريستينا. المهم كي تيبان لك انت ما تيبان لكش كاين شويه ديال الضجيج ولا؟ لا بالعكس هادشي هو هادشي المراد ديالنا، هادشي اللي جينا حنا. يعني ترتاحوا في كنرتاحوا اخويا. ديال بحال عين الدياب ما شاء الله. والله الا زوينه اخويا، كنتمناو كاع اللي ما عارفاش يعرف هاد المنطقه، خاصها تعرف خاص كاع المغرب كله يعرفها. المنطقه زوينه. انت تجي كل عام هنا ولا اول مره غتجي؟ لا كنجي كل عام، في الصيف كنجي، كل اشهر كنجي، يعني في العام كنجي 3 المرات ل 4 المرات. شي لا فامي ولا تجيو تخيموا؟ لا ضروري كنجيب العائله، مع كنجهز الطوموبيل ديال الوالد وكنجيب العائله. مزيان اسيدي. ما كنشوفوا هنايا المنطقه هذه جميله بزاف. كما كتشوف معنا اخويا، انت كتشوف بنادم عامر، يعني بنادم فرحان، فرحان بنادم كلشي فرحان هنا. قضيه زاهيه الصراحه. غير اخويا واحد القضيه هنا ما كاينش بنادم. دابا مثلا حنا ما جبناش معنا الغداء، بينا نتغداو ما لقينا فين. يعني المرافق ما كاينينش هنا. ما كاين لا حاوي لا. كنتمنوا من ابناء المنطقه الا سمعوا هذا الفيديو يديروا لنا شي قهوه ولا شي حاجه فين نقعدوا ناكلوا نريحوا مع العائله، وهذا مكان. كيفاش هنا البلايص واش كاين بلايص تكراو فين يريح بنادم ولا اللي جا تيريح؟ اخويا كاينين، حنا كاين واحد البلاصه بتمار رمزي. كاين واحد السيد هنا كيقولوا لي ما شاء الله كرا لنا واحد البلاصه بتمار رمزي بلا داعي لذكر الثمن. يعني الثمن اللي في متناول الجميع. اييه سيدي تنشكرك على هذه الكلمات. مرحبا خويا. الله يحفظك. كما تشوفوا معنا هذا السيد هذا قال لكم جا من بوزنيقه باش يخيم في هذه المنطقه هذه، يعني هرب من الضجيج ديال البحر ومن العالم وكذا باش يدوز اجواء زوينه هنايا وداك الشيء. فانتوما كما تشوفوا معنا تبارك الله راه عامره هنايا، راه بحال عين الدياب ما شاء الله. هانتوما هذه هي القهوه اللي تيريحوا فيها الناس تيتمطقوا هنايا، والقضيه زاهيه هنا الصراحه. فهمتش؟